يسلم ابو خالد يسلم. هذا طال عمرك. ايوه كنا معزومين عند معزبلنا على البحر ورا شرمه. ايه سمعت. حين نروح للموقع هذا استراحه له على البحر. ايه نروح كل مره. هك اليوم طال عمرك يوم جينا للزوالي من السكن للبحر والتكايات والدنيا. قلت لها وش فيها اليوم؟ كان قال اليوم عندنا شعر وعندنا معازيم وعندنا. قلت شعر؟ قال ايه. قلت والله والوناس خلنا نسمع شعر. انا في طول العمر وكل شوي جاتنا سياره من تبوك فيها ثلاثه، سياره من ينبع فيها اربعه، سياره ما ادري منين، ودكاتره وعالم ومن جده فمحفوظ وخياه. والمهم يا والله هكا الربع أربعة لابسين ثياب بيض وسدريات سود. ايه من حقين جدة ومكة اللي لافين اللفات الذهبية ومحازم. ايه والله يا طول العمر تعشينا وعينا الله خير وطلعنا برا على الفرشة. ايه خبر أمم. ايه أنا كنت جالس هنا ومعزبنا جنبي. ايه والله هم تقهوا وقالوا يا أبو سراج واحد من هذولا. ايه قال نعم. أثر الثلاثة اللي معه الثانيين كورس هذول يردون عليه. قلت يا أبو سراج وش هو؟ قال هذا الشاعر. قلت ما شاء الله. وأنا استغرب شلون شاعر إحنا يقول يا راتبلي هو هاللون ما تجي. قال أبو سراج. قال نعم. قال ونسنا يا أبو سراج. قال والله تكرمه. قلت هذا الشاعر؟ قال لي الشاعر. وأنا استغرب هل في طول العمر يا والله هم قال تكرمه وهو يمدده من وراء ويطلع من وراء التكايات هكا الطبل الزير هذا. اي يلا عيدانه معه. ايه يلا هم سحب العيدان وهذول تجهزوا وتربعوا. يلا هم ضرب الزير طربقه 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 طربقه. قالوا انت حرامي. قلت ماني حرامي حسبي الله عليه. هم هذول يقولوا حسبي الله عليه. قالوا انت مسافر. قلت ماني مسافر حسبي الله عليه. وهذول يقولون حسبي الله عليهم. يا والله بس على هاللون. قلت انا هذا شعر الرفيزي. قلت هذا شعر. قال لي شعر. ليه شعر؟ زعل خبر رفيزي وصديق له. زعل شعر. قال لي شعر. قلت له بالله ما هو شعر هذا، لو تبي ثلاث ايام ما وقفك صدرك مثله. قال ايش تقول؟ قلت له ايش اسمه؟ قال ترى بوقفهم. قلت وقفهم. والله ما اخذ شوي يبغاني اخاف ولا ادن. قال وقفهم. قلت وقفهم. يوم اخذ شوي قال يا ابو سراج. قال نعم. قال معنا خوينا هذا شاعر يبغى يشارككم. قال يا مرحبا ابو. يا مرحبا ابو. نفوسه حلوه. قلت دق الزير يا ابو سراج. دقه هو دقه طربقه طربقه طربقه. قالوا انت رويلي. قلت ماني رويلي حسبي الله عليهم حسبي الله عليهم. قالوا انت اسيمر. قلت ماني اسيمر حسبي الله عليهم. وانا سريبهم وانا سريبهم. قلت ايش رايك؟ قال والله انك صادق. قلت هذا الشعر بس ابي ثلاث ايام. قعدوا يضحكون كلهم. والله ناخذ شوي ونروح للمغاسل. مغاسل هناك برا. فقعد اغسل مديث اللي همس ظهري. وانا التفت الا ابا محفوظ. قلت هلا هلا عم صالح. قال يا لك الله يونسك يا اخ صقر. ولا الجماعه وضحكوا وتونسوا. يسحب ظرف ويعطيني اياه. يقول خمس الاف. عندنا خمس الاف اقفه. وانا احط له مخباتي. قلت عم صالح عم صالح. قال نعم. قلت لو سمحت. هو يوقف هلا. قلت اي حفله ترى انا حاضر. سجل رقم جوالي. Hey,